2014, le 22 décembre 2014. جيت aller sans retour. كرهت البلاد هذيك. يا طيب يا اخوي العزيز، خاوتي مرحبا بكم، مرحبا بكم اخوتي في حلقة جديدة مع ضيف جديد. خطره هذه خاوتي جبت لكم واحد الانسان اللي هو راه عنده خاوتي expérience وعنده كيما نقولوا واحد تجربه كبيرة بربي. اليوم نحكيو عليها ونحكيو على الهجرة تاع خونا حسان، كيفاش خرج وراح لفرنسا، كيفاش عاش في فرنسا، عليه حتى حب يعيش في فرنسا. اليوم اخويا حسان، مرحبا بك اخويا في القناه. ان شاء الله كيما نقولوا نستفادوا من التجربة تاعك ويستفادوا خاوتنا كل اللي يتفرجوا فينا. عرفهم اخويا حسن بروحك وحاول تحكي لنا كيما نقولوا غير لمحه عليك برك اخويا وعلى خرجت من الجزائر، هذه حابين نعرفوا اكثر. Voilà، بارك الله فيك خويا جلال، يعطيك الصحة pour l'invitation. و tu m'as contacté عندك 2 jours باش نديرو un petit live تاع الحلقات، ان شاء الله يكونوا حلقات ما على بالناش pour le moment، نخليوها انت خدمة تاعك، انت اللي تقولوا مش من الحلقات شحال كاين. انا حسن الخروبي من مواليد 8 جوان 74 في مدينة بجاية، وانا حياتي كاع sport، قرايه وخدمه. تقدر تقول 14 سنة، 15 سنة كنت نعاون جدي وبابا في القهوة في Place Gueydon. تحياتنا ناس بجاية وناس Place Gueydon. كانت عندنا قهوة تما، مازال عندنا قهوه، يعني مش مغلوقه، مغلوقه problème تاع الوراثه، كاين مشكل تاع الوراثه، مغلوقه عندها واحد عامين اللي تغلقت. مازال ان شاء الله يلقاو حل على الوراثة وهذا ما كان. وانا خدمت في القهوة تاعنا، خدمت تحت 16 17 سنه. Ça veut dire شفت الحراقه جازوا محومتي، شفت الناس اللي كانوا يحبوا يهاجروا، شفت عباد اللي كانوا يجونا en vacances كيما نقولوا les immigrés، المهاجرين اللي زايدين في فرنسا ولا اللي هاجروا وتزوجوا عاودوا ولاو البلاد، جاو en vacances مع اولادهم مع نساهم، الله يبارك ما شاء الله. والناس كانت تحكي لي، انا في القهوة تحكي لي الوضعية تاع المهاجر في فرنسا في الثمانينات، في التسعينات، في les années 2000، في les années 2010. وانا كنت الغربة هذه مش دايرها في بالي خويا جلال، جات هكذا صدفه، parce que انا من بكري خدام في القهوة ونشوف الناس تعقب عليا وتحرق من بلادي، من ال port تاع بجاية يجوزوا كاع، تعرف بجاية ما كاش اللي ما جاش فيها، كاع جازوا منها. ال port تاع بجاية كان ساهل في الثمانينات، في التسعينات، حتى 2000، 2005، 2006 الدولة دارت العسكر في le port وزيرت الوضعية تاع المهاجرين غير الشرعيين باش ما يخرجوش من ال port تاع بجاية، باش يلقاو حل باش يخرجوا من جهة واحدة اخرى. ومن بعد انا من 2007 انا والعجوز ما زهر بداو les appartements، ديار تاع l'Espagne، كي بدات la crise économique بداو يبيعوا les appartements في l'Espagne un prix vraiment un prix symbolique، ماشي غالي غالي، 60000، 70000 اورو تشري دار. احنا الاول خطره في حياتي درت demande de visa en 2007، كان في عمري 37 سنه. Ça veut dire الخرجه الاولى اللي خرجت l'Europe انا في 37 سنة الاولى تاعي، و la première demande، قسما بالله، شوف مكتوب ربي جلال، la première demande visa درتها في 2007 انا والعجوز. Parce que علاش؟ كان عندنا احنا مقاول في التراب تاعنا، بنا التراب تاع بنا les appartements تاع ma grand-mère الله يرحمها، تاع الجدة وتاع الوالد وتاع عمي وتاع عمي. تحياتنا la famille بوسكين، هما مصدوق معروف مقاول ما شاء الله. ومن بعد هو درنا enregistrement في الشركة تاعو انا والعجوز بلي نخدموا معاه وسبب باش نجيبوا الفيزا facile تاع اسبانيا. جبنا الفيزا تاع اسبانيا 2007. نشفى العجوز جلال خرجت من القنصليه دارت لي حتى ضحك، قالت لي passeport فيه او علقوه الفيزا. انا فرحت من داخل، قلت هو ça fait plaisir، parce que واحد كي ترفوزا الاول خطره تنجرح. انا jamais درت demande visa باش نترفوزا ولا غير كانوا شي ناس يجيو لعندي القهوة من بكريه، من سطايفيه ولا قسنطينيه ولا ناس قالمه ولا ناس Alger ولا وهارنا ولا عنانبه ولا انا كان عندي صحابي partout، كان يجيوني القهوه، يعني بعتوهم ناس aussi، كاين ناس يبعثوهم les anciens اللي كيما نقولوا عندهم l'âge تاعي منا، يبعثوهم باش يكون عندهم juste كيما نقولوا الفكرة على الهجرة من مدينة بجاية. Voilà، كنا نعاونوهم يعني. الحمد لله، الجزائر بكل تحب ناس بجاية وتقادر ناس بجايه، يعرفونا احنا. يعني كاين وين تروح كاين المليح والدوني، هذه هي الدنيا. قلت لك يا رحنا انا والعجوز، فرحنا، جبنا فيزا منا، بريبارينا واش لازم نبريباريو، l'assurance de voyage، راك تعرف لازم تديها معاك مع l'invitation تاع المقاول اللي بعث لنا l'invitation من l'Espagne، من اليكونت. الحمد لله، ركبنا l'avion، اول خطره تخرج لاوروبا، على بالك يكون عندك واحد la sensation هذه unique، parce que تروح تغرب وتشوف. malgré رحنا pour 10 ايام، عطاونا الفيزا باش خاوتنا باش يفهموا برك، عطاونا فيزا 15 يوم على 30 يوم. اول فيزا اللي يمدها un étranger ما جاش l'Europe، ما يعطيولوش multi، تسمى plusieurs sorties plusieurs entrées، يعطوا له 01 دخول او مكتوب nombre de entradas، تسمى كاين une seule entrée. ومن بعد كي تزيد دير deuxième visa، troisième، la quatrième، تطلع لك وانت تمونسيوني شحال حبيت يعطيو لك les séjours تاع التاشيره، تسمى اليامات تاع التاشيره. جينا لاليكونت، المقاول هذاك c'était quelqu'un de sérieux، حكمنا chambre d'hôtel، l'hôtel شباب ما شاء الله، لوكس. وبعث لنا كيما نقولوا السياره، بعث لنا une voiture هكذا تاع 6 places، 7 places، مرسيدس، parce que يهزنا انا والعجوز ويزيد يهز الناس اللي جاوه. ما جاوش برك من الجزائر، جاو من المغرب، من تونس، من مصر، من مالي، من السنغال، les familles اللي عندهم شوية صوارد باش يجيو يشرو appartement. تفضل. هذه هي اللي حبيت نعرفها. ثم هو هذا السيد تكونتاكتا مع الناس من partout هكا وجابهم باش يشري les appartements في اسبانيا، هذا هو الفكره. Voilà، parce que هو promoteur، مقاول، يخدم مع المقاولين في الجزائر باش يجيبوا l'invitation، يجيبوا كيما نقولوا invitation. J'espère تفهموا ال français تاع l'invitation. دعوة. انا على بالي انت كبير كبير، الله يبارك، تفهم شوية واش زعما l'invitation. كاين هاد المصاغر اللي يتبعونا ما عندهمش l'invitation، جاب لي ربي استقبال، voilà الاستقبال. لا لا، مع invitation هي دعوه، دعوه. دعوه الاستقبال، voilà. ولازم تكون كيما نقولوا متابعه الخدمة كيف كيف. هذا مقاول يبعث l'invitation المقاول ولا الخدامين تاع المقاول، parce que حنا كنا شغل خدامين عند هذا المقاول، parce que انا ديكلاراني directeur commercial، والعجوز ديكلاراها واقيلا assistante à la comptabilité، فهمت؟ لازم تكون ça correspond باش الناس ترجع الفيزا، ما ترجعش الفيزا برك هكا. في 2007، parce que كانت la crise économique في اسبانيا، كانوا ما يمدوش les visas n'importe qui، يمدوا surtout ب l'invitation، parce que من بعد كان جايك الحكاية بليكم بعد صعبوها على les visas، ولات الناس ما تروحش. كاين ناس شراو ديار وما عطاولهمش même pas الفيزا. Mais je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé، كانت une arnaque في ال notaire في اسبانيا، parce que خاوتنا les Algériens اللي شراو les appartements en Espagne كانوا يبريفيري يحكموا notaire اسبانيولي وما يحكموش notaire مغربي. هو مغربي ال notaire في اسبانيا. تعرف المغاربه، الله يبارك، communauté كبيرة في الاسبان. ماذا بيك تروح عند جارك مغربي اللي يعرف كيما نقولوا يعرف الحقوق ويعرف القانون الاسباني، parce que هو زاد في اسبانيا، هو خدام ال notaire. Notaire يا خوتي اللي نقولوا الموثق، هكا باش تكونوا فاهمين، الموثق. ومن بعد قلت لك رحنا احنا شفنا، on a visité les appartements منا وهذا، عاود رجعنا للبلاد. رجعنا للبلاد، زدنا خممنا شويه، parce que زدنا درنا demande en 2007. 2007 رحنا زوج خطرات، زدنا درنا demande باش نزيدو نفيزيتيو les autres régions، parce que انا درت اليكونت premier voyage، اليكونت وضواحيها، ضواحي اليكونت، بويبلو لوسيرو، موتشاميل، وين كاين les résidences شابين. هادو c'est des résidences شابين، كاين terrain de football، terrain de basket، كاين espace تاع الدراري وين يلعبوا، parc d'attractions. هي résidence جلال خويا، نقول لك ما شاء الله، c'est top top de top. حنا كي شفنا le prix كان شوية غالي في ذاك الوقت، 110000، 120000، وكانوا des possibilités تشري ب 60000، 70000، parce que حنا كنا نحوسوا حاجة صغيرة برك. كيما نقولوا 50 mètres carrés ولا 60 mètres carrés باش واحد يريقل اموره منا، parce que علاش؟ حنا كانت عندي اختي الله يرحمها مريضه handicapée. ربي يرحمها ان شاء الله. ربي يرحمها، عندها توفات هاد الاوت اللي جاي عندها عامين اللي توفات، ضربت 20 سنة في الفراش مسكينه، ما لقاولهاش المرض تاعها جلال. حنا ما خليناهاش، دارت المانيا، دارت ايطاليا، دارت فرنسا، دارت البرتغال، دارت الاسبان، دارت، ما لقاولهاش problème تاعها. المرض واعر هذا، parce que انا الشيباني والشيبانيه nom de famille كيف كيف، ولاد عمام. الزواج تاع العائلة مش مليح، الدم بالك انت تسلك، انا نسلك، طيح خوتنا مريض على troisième، toujours يكون واحد sur trois يطيح مريض. قلت لكم بعد ولينا الجزائر tout ça bien، عاودنا درنا demande، رحنا وكذا، ومن بعد ما كتبناش ربي نشريو، ما كتبناش ربي نشريو. كنا نديرو les affaires للناس، les familles حابين يشريو، وجبنا بزاف les visas les familles في بجاية وفي Alger يجيونا، يعني يجيونا كيما نقولوا de bouche à oreille، ما يبعثوناش n'importe qui، يبعثونا الناس اللي محترمين bien، ماشي تروح trafiquer dossier ومن بعد نعشيو. حنا عندنا مشاكل مع شي ناس. انت الفكره، الناس اللي شراو les appartements في اسبانيا بالضربه داروا الكواغط تسمى في اسبانيا، عطاوهم الكواغط. كاين اللي عطاو لهم الكوارت، mais كي شراو، parce que y a un barème à respecter، y a une somme il faut acheter. ما تشريش حاجه، نقولوا انت راك في خمسة في العائله، راك باباك، امك، خوك واختك، وتروح تشري 40 متر، 40 mètres carrés، ما تدخلش في الراس. اه صح، c'est vrai. Espagnols ما يحلبوكش، Espagnols هما ماذا بيهم يبيعوا لك دار 40 mètres carrés، راك في خمسه، يبيعوها لك ب 70000 اورو مثال. mais كي تروح تبدا دير les démarches باش تدفع dossier معاهم وتفيد كوارت، ما حنا يديروا غير واحد في la famille عنده كوارت، c'est tout. والمشكل وين راه؟ اسناني جاي المشكل تاع la taxe d'habitation. كي تشري دار ب 40000 ولا 50000 اورو، la taxe d'habitation elle est élevée، اسمها طالعه. هما راسها كلبه Espagnols، وعليه مش راسها كلبه، عندهم الحق، قال لك القانون لا يحمي المغفلين. هما الدار هذيك اللي راح يبيعها لك ب 60 ولا 70 الف اورو دير 40 mètres carrés، قبل la crise في 2000، 2001 ولا 2002، كي خرج l'euro في la communauté européenne، كانت تدير 140، 150 الف ذاك الدار. alors كي تشريها انت ب 70 الف 40 mètres carrés، ويقدر انت ومرتك برك للزوج، parce que هنا en Europe القانون c'est 20 mètres carrés par personne. بكري كانت 9 متر، 12 mètres carrés par personne، دوكا طلعت في l'Europe، la communauté européenne. المشكل وراه؟ 10 سنين ما عندكش ال droit تبيع دارك وتخلص la taxe d'habitation 8000 اورو في العام. بحساب جلال، 10 سنين 8000 اورو، 80000، زيد لها 70000، 140000. شفت كيفاش تقبضوا على الناس؟ يتقبضوا على الناس هكا بنيتو. تسمى هما تجيري باعوها لك ب 140، زد لها 100، ماشي تيقول باعوها لك ب 200 ولا 180. اي voilà، انت l'essentiel دارك ما تراش كي تشريها هذا العام ويديروا لك la carte de séjour espagnole، الله اعلم 3 سنين renouvelable ولا ما بدلوهاش، خديتها 3 سنين renouvelable في اسبانيا، هادو اللي يشريو ديار في اسبانيا. ومن بعد المشكل وراه؟ انت لازم تهبط البلاد وتطلع، فهمت؟ parce que باش ما عندكش ال droit تخدم في اسبانيا، ما تقدر تشري دار وما عندكش ال droit تخدم، وبود بالك 5 سنين، من فوق 5 سنين باش يكون عندك ال droit تخدم في اسبانيا. اسمها تخدم باش يكون عندك retraite وهذا صوالح ومنا، ولا au noir تقدر تخدم au noir، mais au noir المشكل ما تقدرش تلقى خدمة كل يوم au noir كيما هنا في فرنسا، la même chose. صح. voilà، قلت لك ولا الناس تروح ولا bien. ومن بعد بداو زيروها الجزائر، gouvernement algérien، soit وزارة المالية الجزائرية تفاهمت مع وزارة المالية تاع اسبانيا باش يروح يشري دار لازم بالدراهم، الدراهم تاع الدينار الجزائري ترميه في البنكة الجزائرية اللي عيطولها Banque Extérieure d'Algérie، la BEA، باش la BEA تخلص la banque espagnole، la BBVA. شفت دوك اللعب، التلاعب كيفاه ولا خويا جلال؟ On appelle ça, il faut justifier son argent. لازم صواردك تجوستيفيهم. تقدرش هكا تروح تهز فاليزا تجوز على المطار تاع هواري بومدين وتركب تلحق المطار تاع برشلونة ولا تاع اليكونت ولا تاع مدريد ب 80000 ولا 120000 اورو في الفاليزا، impossible. كانت الناس تديها، parce que علاش؟ انا شفيت كنت انا وما وخويا واختي الله يرحمها واختي وحده اخرى دينا 7000 لواحد. كان حنا la troisième fois، بعد جاو معنا la famille كاع، ديناهم كاع 7000 لواحد. عندنا ال droit parce que حنا كان عندنا شركة تاع التصدير والاستيراد. ومن بعد هذه 2010، خليوها الحلقة القادمة هذه تاع شركة التصدير والاستيراد، parce que اول خطره كي درنا demande انا والعجوز، درها لنا المقاول هذاك، درنا demande visa ومنها. ومن بعد la deuxième fois حنا تحلوا عينينا وين عرفنا الدخلات والخرجات، درنا registre commerce تاع استيراد وتصدير، mais كنا كيما استيراد في الريح برك، فهمت؟ ومن بعد في الحلقة القادمة نكملوا هذه، parce que كيما نقولوا حكاية شيقه. قلت لكم بعد ولاو المشاكل، الناس ولا تشري ديار saisie ومنا وهكا، وحنا كنا respecter الفيزا، نروحو نولي، نروحو نولي، نروحو نولي. ومن بعد يا ولدي انا تزوجت en 2011 مع وحده العائلة تاعي ساكنة في باريس en France. ومن بعد كي وجد لي livret famille، l'acte de mariage و certificat conformité de vie، وجد لي كلش، ما كتبليش ربي، ما تفهمناش. وانا كنت نجيب الفيزا española، مازال ما رفدتش كوارت معاها وما درتش même pas visa d'installation française. شغل شفت تاع مشاكل مع، parce que ماني اختي يما الله يرحمها، خالتي هذه وجداتها بعد، ça veut dire انا تزوجت مع بنت ma cousine الكبيره. ما كتبش ربي، ما كتبش ربي، parce que يقول لك وتزوج بها ودار كوارت ورماها لبرا، وفهمت؟ ça veut dire la famille تخرج contre. انا واش درت؟ كي ما تفاهمناش قلت لها si tu veux qu'on divorce à l'amiable، ن divorcer à l'amiable كيما حبيتي. حبيتي تهبطي لبجايه، parce que عقدنا في بجايه، ارواحي مرحبا بك، ما كان حتى مشكل، نحكم معنا l'audience تاع le divorce في المحكمة ومنا. ولا حبيتي انا ن divorcer في باري في بوبيني جهتك وين تسكني، ما كانش مشكل. اما ما عندي فيزا تاع اسبانيا longue durée، كان عندي فيزا تاع 3 شهور على عام، 6 شهور على عام، لا لا، 3 شهور على عام، jamais عطاو لي 6 شهور على عام. الاخرى 3 شهور على عام، 3 mois sur une année، 90 jours sur 360. قالت لي نخمم، قالت لي نشوف l'avocat تاعي ونرجع لك بالخبر. قلت لها خلاص. كما صار الحال، voilà 2011 هذه، كما صار الحال عيطت لي قالت لي voilà voilà، قلت لها خلاص ماشي حتى مشكل، كان حتى مشكل، ن divorcer à l'amiable باش هكذا la famille ما يقولكش او عفسلها على قلبها وكلحها وحشاها لها ودار كوارطها ورماها ومنا. انا شو قضية نيف، قضية la fierté و c'est la famille quand même، ما نقدروش نديرو، وانا ولاد بلاد، هما جزائرية وانا جزيري، فهمت؟ وانا قبايلي هما شاويه، انا خاوه، انا عائلة واحده، مش على الكوارط حنا نروح نفسدوا الدنيا كاع. وانا شوية راسي têtu، عندي عقلية عسكري، فهمت؟ ما حاجه ما تخلعني وحاجه ما تركعني، ما نحبش الركعه، نركع غير ربي سبحانه. ما كتبش ربي، كل واحد راح في 2011 2013 2013 divorcé يت. لحقت لي dossier البجايه تاع l'exequatur بلي c'est bon divorcé en France ومنا. وقعد لي المشكل تاع divorce في الجزائر في البلاد، parce que لازم تدفع dossier دير له traduction، مشكل، un projet كبير. ومن بعد انا قلت معليش، قلت نخلي procuration للشيخ en cas ولا كي تكون يجي الحق طلاق يقدر يسيني في بلاصتي. وانا جيت 2014، le 22 ديسمبر 2014 جيت aller sans retour. كرهت البلاد هذيك، نقولوا 50 50 ولا 30% هربت على الشعب وال70% هربت على الدولة. pourtant راني جاي مع عائلة لاباس، خروبي يعرفونا في بجاية، عندنا اوتيل مغلوق، عندنا restaurant مغلوق، عندنا قهوة مغلوقة. جدي واش خلى الله يرحمه؟ خلى الوراثة كيما في 86. وجدي عاش في ساترنو، عاش في العلمة، عاش في تونس، عاش في un peu partout، c'était un grand commerçant شاطر وقافز. وحنا parfois انا نتوسوس نقول كاش ما شرا هذا الشيء هذا كاع بخدعه، c'est pour ça كلش مغلوق. parfois واحد مليح يقول الصح، فهمت؟ وهاد كيما نقولوا l'héritage هذا donc ما عطاوكش ربي بالحلال. لازم تتعب عليه. الوراثة لازم تتعب عليها اخويا جلال، ما يجيكش هكا برك. parce que شفيت انا كان عندنا مشاكل في العائله، من قال لي عمي، قال لي بلع فمك، زم فمك، قال لي انت لقيت كلش واجد. زعما شغل جدي كي خلانا ما شاء الله قال لي كلش واجد. قلت له واش كيف واجد؟ قلت له انتم ما لقيتوش كلش واجد يا راس خامجه. انتم كي كان جدي الله يرحمه واحد فيكم ما يهضر à part بابا اللي يهضر، parce que بابا هو الكبير زايد 48، c'était le bras droit de mon grand-père et les autres كانوا يضربوا غير الكوستيمات والكرافاطا وطلعوا سهاري في Alger، وفهمت. كي كان جدي الله يرحمه واحد ما يهضر، واحد ما يطلع راسه، قسما عظما بالبنات وبالرجال كاع. مات جدي خلاص ولاو كاع يسالوا، كاع يبينوا وجوههم، كاع الخدعه، كاع كذا كاع. وانا هربت على الشيء هذا 90%، هربت على الوراثة اخويا جلال، parce que تقعد soit تقتل ولا يقتلوك، soit راك في الحبس direct. راك تعرف الدولة تاعنا ما ديرش la différence entre ولد فاميليا، ولد عائله، entre ولد العصابه، ما يديروش la différence. الدولة تاعنا نعرفها، انا ما نديرش فيها ثقه، surtout في المحكمة عمري درت ثقه. قلت لكم بعد جيت aller sans retour ابن عمي، هذه هي كان ال billet d'avion. نعم. هنا سما الفيزا اللي كانت عندك في اسبانيا هي اللي profité بها، بعد طلعتي بها وما شو لقيتي. بارك الله فيك، parce que خلاص registre commerce تاع l'import export، الاستيراد والتصدير، كان مات لي 2012، مات لي 2012. وزارة الماليه، وزارة التجارة ما بعثوليش même pas كيما نقولوا برية يقول لك ارواح ت renouveler registre commerce، parce que registre commerce هذا كيما انت porté ش فيه والو او عامين يموت، ارواح دير renouvellement. واحد ما قال لك. البلاد هذيك نقول لك terrain de football، لعب كيما يقول لك، الشعب يحب اللعب واللعب يحب الشعب. واحد ما قال لي، parce que انا نهار وين عيطوا لي المحكمة على جال هذا ال registre انا j'avais des arguments، عرفت ن répondi في المحكمه. عمري دخلت المحكمة à part دواس زمان، دواس Place Gueydon، تعرف القهوة toujours كاين les bagarres، مشاكل، mais في قضية مع الدولة ولا jamais، parce que انا خرجوا لي شغل، خرجوا لي procès تاع registre commerce فيه واقيلا 5 ملايين. كيفاش؟ علاش ما درتش renouvellement تاع registre commerce تاع التصدير والاستيراد؟ قلت لهم يا سيد القاضي، قلت له ها انا عندي كاع dossier ات. قلت له est-ce que je peux m'exprimer en français؟ قلت له parce que l'arabe ما نتقنهاش انا. قال لي ما كان حتى مشكل. و c'était مرا قسما بالله غير مرا متحجبه ما شاء الله. والله يا جلال شوف يا ربي، ربي كي يحب واحد كيشوف قلبه صافي طيح لي مع انسانه ما شاء الله، شغل قراتني في عيني بليك مانيش نكذب، راني نهضر قلب ورب. قلت لها مش la faute تاعنا، قلت لها شوفي، قلت لها كاين في الولايات، معظم الولايات في الجزائر، واحد كي عنده registre commerce تاع l'import export كي يموت له يبعثوا له برية قبل ما يموت له شغل يقولوا له روح ت renouveler، parce que ما عند ما importé ت والو، ça veut dire ما جبت والو، ما جبت لا الصباط لا pneu ات لا la céramique لا la dalle de sol لا حاجه، فهمت؟ parce que حنا ذاك الكود ذاك الوقت عندنا 60 كود في ال registre commerce. يا اخي بوتفليقه نحى la capitale sociale. زمان كانت la capitale sociale مليار و400، هبطها من ال pourcentage تولي 60 مليون 70 مليون لواحد. تسمى انا دخلت، انا درت registre commerce، درت gérant commercial انا، co-gérante درت اختي، ودرت ما اختي المريضة اللي توفات الله يرحمها l'handicapée، وخويا فارس والشيخ، درناهم في statut بليك راهم معانا في الشركه. كي هضرت مع هذيك القضية هذيك مع la procureure، قلت لها voilà، بدات تسمع، سمعت لي vraiment، قالت لي oui، قالت لي un petit moment. وهذاك الغراق ضرب بال marteau، قالوا 500 الف دينار، تسمى 500 الف دينار procès. وهي رجعت قدامه قالت لي براءة تامة، ما تخلص والو، سما براءة تامة. جيت خارج ما كان والو، parce que j'avais des arguments كيفاش عندي les moyens كيفاش répond يت لهم. bon في البلاد اخي راك تعرف parfois ما تكونش ثعلب ياكلوك. ومن بعد انا كرهت المشاكل، كرهت يا ودي، malgré كاين الشي، malgré كاين الوراثة، malgré لاباس بيك، malgré mais حتى حاجة ما تساعدك وحتى حاجة ما تلقاش راحة البال. احنا surtout احنا بجاية خويا جلال، راك تعرفها مدينة سياحية، كل يوم تنوض على 11، صحاب، طوموبيل، بير، la plage. رانا في ماكورايا، رانا في كاب كاربون، رانا في الزقوات، رانا في تملاح، رانا في partout. ضيع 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 نفسك وضيع الشبيبة تاعك، واليامات يجوزوا والعوام يجوزوا وبنادم ما يدير والو. واش نقول لك اخويا، c'est malheureux، mais انا نشوف القصة تاعي هذه اللي صرات لي انا ما نتمناها لحتى واحد. يا ولدي، اللي يحب يقرا لازم يقرا، ما يخليش القراية تاعو 11 12 سنه، ماشي مليح، parce que ما راح يتعلم والو، ما راح يستفيد والو. انا جاني في l'ancienne école، الحمد لله قريت، عندي niveau neuvième année في التسعينات. حبست القراية في 91 ولا 92، في 18 سنه، كان في عمري 18 سنة في 92 اللي حبست القرايه، parce que الله غالب ال BEF ما خسرتو، ال BEF كي ما جبتوش خسرتو، c'est normal، parce que داير في بالي انا ملي دخلت l'école مانيش حاب ن redoubler، داير في بالي تاع وكان يلحق نهار ن redoubler نحبس القرايه. parce que علاش؟ كنت قرايه volley-ball، ها هنا باش راك تشوفوا، ها انا مازالو toujours souvenir، كرة طائرة، وبجاية معروفة في الكرة الطائرة والخدمة في القهوة. شوف، تكون في عمر 12 ولا 13 ولا 14 سنة، تولي شوف دير قراية volley والخدمة و même temps تروح تعاون باباك، تبالي، تنشف. حنا تعرف 11 سنة، 11 سنة كنا نديرو متر و45 ولا متر و50 و55 كيلو، كنا كي الحلالف، الله يبارك، l'ancienne génération، parce que الماكلة كانت مليحه، l'alimentation كان راحة البال، الاكسجين كان مليح، الغاشي ما كانش عندنا بزاف، مش دوكا عندنا 45 مليون و tellement النظام ما كانش، تقول عندنا 120 مليون، tellement عندناش النظام في الجزائر، تقول عندنا 100 مليون نسمة، سبحان الله. هذه هي، جيت aller sans retour.